السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه مطبخ نبيله الفاسيه. كنتمنى ديما تكونوا بخير وعلى خير. النهار جات لكم بوصفه جديده. هاد الوصفه هي عباره عن وصفه ماشي ديال الطبخ، ولكن وصفه علاجيه. هاد الوصفه كتدار راري اللي فيهم الكحه. هي صراحه وصفه فعاله بزاف للكحه. وانا الصراحه جربتها، داكشي علاش خرجتني نتيجه زوينه مع بنتي، وداكشي علاش بغيت نبارطاجيها معكم هذا النهار باش تعم الفائده. اللي مازال ما اشتركش في القناه كنتمنى يشترك في القناه وديروا لي لايك وديروا التعاليق زوينه اللي دار الوصفه وعطاتو نتيجه بحال اللي عطاتني انا. هاد الوصفه ديال هاد النهار ساهله ماهله. كنحتاجوا لها مكون واحد اللي هو هاد العرق اللي سميتو عرق السوس. راه موجود في اي محل ديال العطار. المهم هاد العود هذا راه تقريبا كيدير 2 دراهم، ولكن الصراحه واعر. هاد الوصفه الطريقه ديالها هي كناخذ واحد الطرف من، ما كناخذوش هذا العود هذا كله، كناخذوا طرف منه غير قد هكا تقريبا. كنشدو وكنهرسو مزيان بشي حجره ولا يد المهراز، ومن بعد غادي نديرو في هذا الكاس، وغادي نجيب الماء غليان من البوطه نيشان كنكبو على داك عرق السوس ديالنا اللي في الكاس. من بعد كنخليوه حتى كيبرد وعاد كنبقاو نستعملوه. انا غادي نهرس هاد العرق السوس ديالي ونديرو في الكاس، ومن بعد نرجع معكم باش نوريكم تتمه الوصفه. رجعت معكم باش نوريكم الكميه ديال عرق السوس اللي خديت. هانتوما كتشوفوا غير طريف صغير. من بعد ما غسلته هرستو شي شويه بهاد الطريقه هذه، غير شويه باش يطلق لنا المفعول ديالو. ومن بعد غنديرو في الكاس وغنجيب الماء طايب باش نخويه عليه ونرجع معكم عاوتاني باش نوريكم الوصفه كي كتجي. درت عرق السوس ديالي في الكاس، جبت الماء غليان فوق البوطه وكنكبو عليه مباشره بهاد الطريقه هذه. شوفوا معايا اللون ديالو تبدل في البلاصه. هكا كنخليه، كنغطي عليه بشي طبسيل، كنخليه جانبا حتى كيبرد، كيولي دافي. من بعد كنبقى كل ساعه نص ساعه كنعطي للوليد ولا البنيته ولا حتى الناس الكبار كتصلح هذه الوصفه. راه جد فعاله، غير جربوها راه ما غاديش تندموا صراحه. الوليدات اللي كتجيهم كحه صعيبه من الاحسن شي حاجه طبيعيه، وهذه الوصفه سهله وحلوه ما فيهاش حتى شي حاجه قبيحه بالنسبه للدراري. كتعطيها لهم احسن من السيرويات ديال الفارماسيا اللي ما كيكون فيهم حتى منفعه. هكا كنكون ساليت الوصفه ديالي. كنتمنى نكون قدمت لكم شي معلومه اللي استفدتوا منها. كنخليكم ديما تدعموني بلي لايك والتعاليق الزوينه ديالكم. اللي ما اشتركش في القناه يشترك باش يوصلوا الجديد ديالي. وهكا كنكون ساليت الفيديو ديال هذا النهار. نخليكم على خير وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.